بركات شكرا شو شاء الله خير ياكم علي يوتيوب بركات. رجعت لكم مقطع ماينكرافت في سيرفر سوبر كرافت. طبعا مثل ما شفتوا اليوم مفاجأة راح اسوي، ومو بس هيك يا شباب. اليوم البيكون راح اسوي همين البيكون. طبعا اليوم شي خرافي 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 بعد الكلمة. فاوكي يا شباب، يلا اليوم مثل ما قلت لكم شي خرافي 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 رهيب. خلنا نصيها 10/8 لأن شوية أو مزيان. نسيت أشوفها لكم شوية. فمثل ما شفتوا بالعنوان بنيت البيت يا شباب، شي خرافي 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 خرافي. فخلنا نروح ننام أول شي. يلا أشوفكم البيت. راح تسألوني ليش هاي بيتك حلو هاي. طبعا بيت هذا مكانه فاول جدا فاول، يعني كلش فاول. يعني مثل ما تشوفون تقريبا بنص المنطقة، يعني ما يصير بنص المنطقة، يعني بنص المنطقة لازم أسوي أشياء يعني هواية بنص المنطقة. أوكي، ما يصير أسويها بنص المنطقة، فنسويها بنص المنطقة أوكي. لا منطقة زين. ها ما شفتكم الشي الخرافي. هي الساعة، هي مو ساعة برج، بعد أعرفكم إياها لأن أكو شي جاي ما يخليني أشوفها لكم عدل. فخشوف وي اندلاق. شباب شفتوا الايرون فان؟ ايه ايرون فان. هيونا ايرون جولم. وش قصرنا هنا؟ شو قصر؟ 8 و2. انا ستورين خلصن. زاد نستاك و12 وبالنهاية 8 و2. وهس هذا مات واحد، راح يجي كميناته ليه مو. يب اجا. والله لو رهيب بس اتقرب له. يا اخي انا ليش سويت هنا؟ بس اريد اعرف. يا اخي شبيه والله شبيه. حلو. هسه اشوفكم شي خرافي. حلو. اوه طلع. حلو. شوفوا الشي الخرافي. واو، شي كلش خرافي. يعني بيت اكبر من هذاك بضعفين، مو بضعفين يعني بمرتين اكبر من هذاك. شوفوا. طبعا سويت بالناي باب من هناك باب ومن هناك الباب، بس هاي الورا مالته ما سويته من ناية، لان هم ادي اسوي مشاريع قبال البيت من هناك، ما ادي اسويها من ناية لان اخاف اسوي شوية لاج للسيرفر. او هي هم سويت بالناية الباب على مود هذاك اللاج هناك. فخلنا نشوفكم بعد يا سيرفر البيت. شوفوا ما يبين هيك عدل. طبعا شوي نزلت طبقة وصعدت طبقة يعني من الديات. شوفوا يا شباب شو خرافي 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 خرافي. شوفوا هذا الماي. خليني اشوفكم من الداخل. ليش انا عارف الباب مفتوحات. طبعا من هاي باب وهذا باب من هاي ودع على الدرجة فوق، وهذا باب من هناك صار، يعني من كل اتجاهات باب. يعني ما افتح مثل هذاك البيت اقوم افتح. فها هنا يسوى مطبخ مثل ثلاجة، وهنا صناديق من الأكل أحطيهن. بعد ما ناقل الأغراض هنا قاعدة رياض أسوي هنا تلفزيون. راح أسوي قريبا إن شاء الله. طبعا مثل ما قلت لكم صوف عندنا شكل رهيب صوف، لأن الشباب مسوين صوف. هنا شي رهيب. هذا مو سلكتوج، هذا سلكتوج. شوف واو جبته من الثلج، من منطقة الثلج، بوية من الثلج. فهذا الطابق الثاني.
تنزل منه أحسن طريقة. فهو هذا البيت بيت خرافي. طبعا حطيت هنا مسبح، هنا قاعدة حطيت مثل ما تشوفون وي وي صوت وي. هنا يحتاج هذا الشيء لأن شجرة أنا شلتها وبقت هاي. طبعا هنا كان أنا هنا مسوي شلال شيت مسوي، بس وخرت الشلال لأن قلت خلي يخرب المنطقة. وخرت الشلال هنا سويت الشلال يعني وخرت منه حطيت هنا الشلال. فخليني أشوفكم هسه برج ساعة أو هو برج ما أدري، هو برج ساعة أو برج نفس الشي، هو بالأصل برج ساعة ما أدري. أنا سويته بهاي الطريقة. طبعا هذا الباب ما أدري إيش بيه، موتني يا جيل إيش صار، ما يصير ماكو. شوفي يا شباب ايه هسه يصير دين شفتها ملقلق. ايه هنا حطيت لافة يا شباب، هنا حطيت لافة على مود شوية الجمالية مال البرج او الساعة ما ادري بس قولوا ايش اسميه برج او ساعة. اوف والله ذوق يحتاج اشيله، ما عندي راح اشيله هذا، راح افجع بنتي انت بعد ما ايد هاي صارت عندي كمية آية كلش كبيرة. حتى إذا أريد النقلة ما عليه ما أحطه بهاي المنطقة، موتني لا كلش كبير ما عليه أشيله. هذا هو برج الساعة كله شو اسمه والله جت برج ساعة لو شنو. طبعا سويت فوق باب، وين راح الباب؟ بالنهاية الباب صاير هذا هو حلو والله دمجت واو. هذا هو الباب واو شو خرافي فشاري. سويت هنا هم قعدات وهاي شغلات. هنا صناديق حطيت ايه بو هيج انا مدري ما قبل احط بو. واو شي رهيب منه نايل يعني ايش مثل فتحة بس هو موجود جلاسز. خلينا نصعد بعد فوق جوا اقصد يا فوق. هاي هنايا همين يعني هو يعني كل طبقة انا حاطة شي منوع، كل طبقة حط يعني هاي مثل مكتبة. شوفوا يا شباب هاي مكتبة حطيت لها، كل طبقة انا حطيت له شي ولا طبق ما حطيت له شي. هنا مال اكل هي بس هذا هنا حيوانات هي شغلات بس ما اوف واو حلو. طبعا هسه راح اشوفكم الشي الخنفشاري. هسه خلينا نسوي الشي الخنفشاري. طبعا راح اسويه هنايا، هو انا خايف الكواليس اسوي او لا خلينا نسوي هنايا. فيلا نسوي كف هنا خلينا نسويه هنايا. نسوي بلوكتين إذا قدرت أسوي بلوكتين يب يكفي الآيون. أسوي بلوكتين بي تجيب الآيون. طبعا ما شفتكم شي أتوقع يصير، أتوقع أنا نجربه بعالم العالم التشبيه والفلات نجربها. أنا بالعيال سويتها. شوفوا يا شباب شوفوا واحد اللي يسمونه اثنين. شوفوا ما حكسر بالسلك تاتش. شوفوا الغلطة موجودة بشركة ماينكرافت. شوفوا الغلط واو 4 واو يعني ما حاجة بعد اكتب اذا بوس واتعب نفسي ما حاجة من نايه بعد ما حاجة ما حق للشباب. راح اسوي متجر مال يسمونه بيكون. اسوي متجر منه متجر شنو هاي متجر. طبعا هنا لازم اسويها هيج تعال حلو. اسوي هيج
شنو هاي نصقت بالهيج. شو السالفة ويا الهيج؟ اوف غلط. غلط. هو صحيح. هو صحيح بس غلط. اوف. 1 2 2 2 1 2 4 في 3. يب 4 في 3. 4 هناك 3 فوق. اي عرفت. قلنا هنايا 1 2 3 4 1 2 3 ما عندنا وحدة. هنايا 4 وهنايا مو 2 3 4 يب. ومن هنايا همين 4 يب من راح يصير حلو. اتوقع هيك اتوقع وسويت نفسي تمون ولا لا؟ ما ادري ايش سويت. اوف يتعب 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 يتعب. تيهت شلون اسوي. خلنا اسوي 5 هو فادي. اسوي احسن. اي صح 5 فادي. برافو يا شباب. 1 2 اسوي 5 هين 4 هاي 5 هني 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5. حلو. راح اسوي هذا همين هيج. هسه هيج تمام التمام. هيج راح يصير. انا متأكد اذا ما صار ارجع ماينكرافت ما يصير. اوه صار حلو. ايش اريد لا سرعة اتوقع احسن. لا تكسير. اوه ايش حطيت هوني بلوك. حطيت حلو. اوه تيهت. سويت تمام. شوف يا شباب قمت. جالي زومبي. هيك شو خرافي. سجل كريبة. حلو. هاي راح اشيلهم 100% و100,000% راح اشيلها لان اللاج مو طبيعي بيها. اللاج مو طبيعي ابد مو طبيعي. راح اشيلها. اوكي يا شباب هنا وصلنا. اتوقع لا تنسوا لايك والاشتراك وتفعيل الجرس. مع السلامة. باي باي. يلا.